تعرف شنو أصعب شيء في علاقة اثنين لما تخلص؟ قاعد تسوي ذكرياتهم. تدري ليش؟ أنا أتذكرهم إيش كثر هم كانوا يحبون بعض، وتخليهم يسألون ليش بعد نحب بعض؟ ليش كل شيء خلاص انتهى؟ ليش؟ وشنو السبب؟ أنا وهو إحنا ومتى وشلون؟ وأنا أسأل نفسي كل يوم، كل يوم مليون مرة، أقول ليش أنت خنتني؟ أنا إيش سويت؟ ليش أنا مو دارس عينك؟ أنا شنو فيني ناقص؟ قولي أنا شنو فيني ناقص؟ ليش؟ ليش؟